السلام عليكم. الفيديو ده انا عاملاه للستات الكسولة، الستات اللي مش بتهتم بنظافة بيتها، الستات اللي دايما تلاقيها بتصحى متأخر، يا دوب الولاد بيبقوا راجعين من المدرسة وهي لسه بتفوق والدنيا تضرب تقلب. للستات اللي بتنام ومطبخها متبهدل على الاخر ومفيش فيه يعني مكان تحطي معلقة. الستات اللي ما عندهاش مشكلة ان ممكن حد يدخل بيتها وهي البيت متبهدل ومتكركب وريحته مش نظيفة. الحقيقة انا عايزة بس اسألهم سؤال، وان شاء الله يكونوا قلة يعني الا من رحم ربي. انا مش عايزة يعني نكون بنتكلم ان في عدد كبير كده، لا، احنا ستات المسلمين ستات نضاف وعارفين كويس جدا ازاي يحافظوا على بيوتهم، وان شاء الله يكون ده قلة مش عدد كبير، ولكن دول بيبقوا عندهم مشكلة كبيرة. قبل ما نتكلم عن مشكلتهم انا بس عايزة اسألهم، انت ايه وراكي غير انك تاخدي بالك من بيتك واولادك ونظافتهم، وطبعا من قبل كده اكيد عباداتك وطاعاتك، يعني دي مش محتاجة ان احنا نتكلم فيها، سواء كنتي ست بيت او موظفة. يعني المفروض ان احنا عندنا اولويات. احنا يعني البيت ده انتي راعية عليه، تسألي عن الرعية اللي في البيت، انت دورك ايه؟ طب لما انت ما بتعمليش اي حاجه خالص خالص، لا بتنظفي ولا بتروقي وبتغسلي بالعافيه يا دوب علشان الهدوم العيال يلبسوا هدوم، وبتسيبيها اصلا في الغساله بالقد كده لحد ما تطلع معطنه والعيال تلبسها معطنه وتبقى ماشيه في وسط اصحابها اصلا ريحتها تقرف. عفوا يعني. زوجك يبقى متضايق جدا من البيت، مش عارف يدخل اصلا يعمل كوبايه شاي لنفسه من كتر ما المطبخ مكركب. يوم ما بتنضفي بطلوع الروح وبالمحايله وبالخناق. اعرف نماذج كتير جدا ما بتنضفش بيتها الا لما بتحصل خناقه كبيره جدا مع زوجها، يقعد يقول لها انت ازاي بتعملي كده، انت ازاي سايبه البيت، انت ده منظر يرضي ربنا، ده مش عارف ايه، فتبدا تقوم لازم تنظف البيت بخناقه. طيب انت وراكي ايه؟ قولي لي كده، انت وراكي ايه؟ انا عارفه في ناس هتقول يا ندى انت خذلتي دور المراه كله في تنظيف البيت. لا، مش خذلت كله في تنظيف البيت طبعا، لكن دي اولويه من الاولويات. الله جميل يحب الجمال، واحنا كمسلمين ليه نقعد في بيئه مش نظيفه؟ ليه اولادنا يدخلوا الحمام يلاقوه عفوا قذر، مش قادرين ان هم ياخدوا حاجتهم في الحمام؟ ليه ده؟ عشان ايه ان شاء الله؟ وراكي ايه مهم قوي بتعمليه؟ واللي بيضايقني اكتر انها تبقى ست بيت، يعني مش مجهده بره زي الموظفه. يعني انا ما بديش مبرر للموظفه، ولكن دي بتبقى يعني عندها وقتها والحمد لله قاعدة في البيت بتصحى براحتها. طيب خلاص، انت وراكي ايه؟ وراكي ايه يعطلك عندها؟ ده في مثل يقولك ايه، اكنس بيتك ورشه ما تعرفش مين هيخشه. انت اصلا المفروض ما تنزليش من بيتك الا وبيتك نظيف وزي الفل، فما بالك بقى ان انت قاعدة اصلا فيه. فنصيحة لكل الستات اللي بتعمل كده، اتقوا الله في أولادكم واتقوا الله في أزواجكم، لأن شكل البيت بالمنظر ده وريحته ومنظره كده بتبقى حاجة منفرة منفرة. والحقيقة لما يجي حد يزورك ويلاقي بيتك بالشكل ده ويطلع يتكلم عنك، طبعا ده لا يليق أصلا إن احنا نكشف عورات البيوت، ولكن في ناس بتطلع من كتر ما هي ما كانتش متحملة المنظر أو الريحة أو كده تطلع تتكلم وتقول ده فلانه دي ولا تعرف حاجه عن النظافه. انت كده هترتاحي ساعتها لما الناس تقعد تتكلم عليكي في اوساط النساء بقى، وانتوا عارفين قعدات النساء بتبقى عامله ازاي، ويقعدوا يجيبوا في سيرتك ويتكلموا عليكي ان انت ست مش نظيفه. وده بيعمل فجوه كبيره جدا على فكره بينك وبين جوزك وبينك وبين اولادك، او بتطبعي ولادك بنفس الطبع بتاعك ده، وخصوصا لو بتربي بنات. كارثه كارثه الست اللي مش نظيفه في بيتها ومهمله انها بتربي بنات، والبنات يبقوا فاكرين ان هو ده مستوى النظافه اللي هي لما تتجوز وترتبط يبقى عندها بيت واولادها يبقى ده نفس النظام. دي كارثه كبيره جدا. وخلي بالك المنظر ده انا قلتلك بينفر الزوج ويخليه دايما قاعد بره. من ضمن الحاجات، من ضمن مش كل، من ضمن الحاجات اللي تخلي الزوج يحب قعدته في البيت وانه هو يحس انه سكن، ان البيت يبقى نظيف مترتب، اضاءته حلوه، يعني حاجه كده يعني لطيفه كده، تعرفي تقعدي معاه. لكن يدخل البيت لسه جاي من تعب ومجهود ومشقه وشغل ويلاقي الدنيا تضرب تقلب وباسكت الزباله اعزكم الله ما اترماش بقاله كام يوم، والدنيا يعني الحقيقه
انا جالي شكاوى كتير جدا جدا من رجاله، ازواج يعني، طلبوا مني ان انا اتواصل مع زوجاتهم بشكل مباشر، ان انا اتكلم معاهم في النقطه دي. الحقيقه انا ما حبيتش ان انا اتواصل مع حد بشكل مباشر. انا حبيت ان انا اعمل الفيديو ده لعل وعسى ان هم يشوفوه في طريقهم على السوشيال ميديا. لكن الحقيقه نصيحه لوجه الله لكل الستات دي: اتقوا الله، انتوا هتحاسبوا امام الله سبحانه وتعالى على كم الاهمال الشديد ده. ولما زوجك تلاقيه بيبعد عنك وبينفر منك ومتضايق منك، متبقيش تقعدي تقولي ياه هو ايه يعني، ايه يعني البيت مش نظيف، قوم ساعدني، قوم اعمل معايا. ماشي، مفيش مانع ان هو مره يساعد بتاع كده، لكن ما يبقاش الاساس. وما يبقاش الاساس ان انت بيتك مش نظيف، ما يبقاش الاساس ان ما هو بيبقى مترتب عليه حاجات بقى: البيت مش نظيف، هي شخصيا مش نظيفه، العيال مش نظيفه، الزوج تلاقيه راخر بقى هدومه مش نظيفه وشكله غريب، والاسره كلها على بعضها كده، يعني حاجه مش كويسه. فاحنا كمسلمين المفروض ناخد بالنا كويس جدا جدا من نظافة بيوتنا. ربنا يجعل بيوتنا قبلة زي ما بندعي كتير، علشان الناس وهي داخلة تقول ما شاء الله عليها، ما شاء الله عليها، ست مسلمة محترمة عارفة يعني إيه النظافة من الإيمان. انت تكوني مؤمنة انك تنظفي بيتك، لما حد يدخل يقول ادي الست فلانة اللي بيقولوا عليها مؤدبة وعارفة ربنا، ادي الست مش عارف ايه، شوفوا بيتها. الناس اللي بتقول قال الله وقال الرسول ومش عارفين الاحاديث بتاعه النظافه، مش عارفين الايات القرانيه اللي بتحس المسلم على ايه وعلى ايه وعلى ايه. فلازم احنا نكون قدوه بكل حاجه، ما احناش قدوه بشكل بس ولا بشكل حجاب فقط. طبعا الحجاب ده يعني اساسي ما فيهوش كلام، لكن بنتكلم على القدوات، ما بتبقاش ظاهريا فقط. الناس تدخل بيتك فعلا تكوني قدوه ليهم. ربنا يحفظ بيوتنا ويهدي الستات للاسف الشديد بيبقوا مهملات بالشكل ده. السلام عليكم.